شف بالي يقبر الهم ويهيض الضمير، من غلاه اقول قل يا لساني مرحبا. فزت فزت غريب اندها همر خطير، ارتكب له دين دم وتقفاه طلبا. طيب فعله وقوله يصير اللي يصير، واتجه ومسة خصومه على دربه هبا. نازح من روس قوم تجير المستجير، رجلهم ما يقبل الضيم وبليبه وبا. من رقايب نجد سجيت مدري من عسير، في الجزيرة واغلب الظن شرق من ضبا. فيه من هالعزم مع مسله والصوت غير، صوت ذي بن شاف معاه والدار شهبا. ظاهره حسب المقاييس من قطع النظير، داخلية محتو عرش بلقيس بسبا. مع مطالع النجوم وتحت مس الهجير، ينبعث لك من ركونه مثل نفح الصبا. وان طحت بها شهب اللال والراد مثير، تنهى الطيب اللي قال عزك واشتبى. منو تلي من ظروفه غدا للهم مسير، لعب بهاجس مثل مجنون شعبا. عض هالوقت وطرى له رفيج فيه خير، الرخوم وجيهها ما تنومس وتهبى. وصل المكتوب مرزوق مني يا منير، واصلح عيد الهتاتيش راعي مرحبا. فالعمل تلقاه في البيت في حرف الجرير، في مشاهي هجم تنبي سودا وصحبا. من مرابيها المشديد والعدة الشهير، بين سفوه والقهب والعسايب ورغبا. تنقل له ودنا بالمجي والله خبير، مير ما تمشينا ايامنا فيما نبى. الظروف تحدنا والفراغ امسى قصير، والمشاكل عامرة كثر عمدنا الدبا. والدهر وجهه يهيج محابيس النظير، والخطوب تشيب اللي على هدي البا. سلامتك.